هلاو، شلونكم؟ كبسة روبيان من أطيب وأسهل وأسرع أنواع الكبسات. الكبسة استخدمت تمن امباير، تمن طبيعي، حبة طويلة، أغسله وأنقعها تقريبا نص ساعة. في هذا الوقت راح أخلي جدر على النار وأضيف زيت زيتون قليل، أضيف الروبيان. استخدمت نوع جامبو حجم كبير، هالمرة ضفت وياه قطع من فيليه السمك لأن الروبيان كان قليل. مجموعة البهارات راح أذكرها أسفل الفيديو. أخلطها وأضيف نصفها على الروبيان وأحمسه، ياخذ تقريبا 4-5 دقائق، ما ياخذ وقت، انتبهوا حتى لا يصير قاسي. وبنفس الجدر راح اضيف عندي الخضار. بالبداية بصل مثروم ناعم وفصين ثوم احمسهم، اضيف ملح، المي سلق التمن، واضيف الجزر المبشور هنا واحمسه، اضيف الفلفل الالوان واحمس، اضيف الباقي من البهارات واحمسها. راح اضيف قليل من الشبنت ينطي طعم طيب للكبسة. هنا طماطة واحمسها. هنا ضفت التمن واتركه ينسلق تقريبا، ياخذ 5 دقائق مو اكثر، واصفيه. راح ارجع الروبيان على حمسة الخضار واقلبه، بعدها راح اضيف التمن بالشكل هذا، واضيف على الوجه زعفران نقعته، واضيف قطع من الزبد واتركه يتهدى تقريبا ربع ساعة. بيطلع عندكم ما شاء الله بهالشكل، الريحة تجيب التايه ونثري، تلويزة حلوة على الوجه، ونقدمه بهالشكل وبألف عافية.